السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم بكل خير حبايبنا وأصحابنا ومتابعينا في كل مكان. خط البحر النهارده جميع الشواطئ الخارجية عالية جدا، خليكم في الشواطئ الداخلية، محدش يروح شواطئ خارجية عشان البحر زي ما انتم شايفين كده عالي. ولما يكون البحر عالي بنقول لكم ادخلوا الشواطئ الداخلية آمنة للأطفال، أو لو مضطر تروح شواطئ البيض خليك في الشواطئ اللي فيها صدادات أمواج. ما تنسوش اللايك والشير لينا يا جماعه، وتقولوا لنا انتم بتتابعونا من اي حته. كان معاكم ابو حنين من مطروح، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.